توتنهام يفوز على السيتي بهدف هاري كين واستمرار بقى لعقدة جوارديولا في ملعب توتنهام، لان تخيل ان جوارديولا ما فازش على ملعب توتنهام في اخر 5 مباريات في جميع المسابقات. فطبعا النهارده تفوق كبير جدا لستيرلين المدرب المساعد لكونتي النهارده في غياب كونتي، تفوق تكتيكيا بشكل كبير جدا على جوارديولا سواء في الشوط الاول ولا في الشوط الثاني. وكانت المنظومه الدفاعيه بتاعه توتنهام النهارده كانت مميزه جدا، حتى اللعيبه اللي في الخط الامامي لتوتنهام سواء سون ولا هاري كين كانوا بيأدوا الادوار الدفاعيه بشكل مميز جدا، وقدروا ان هم يقفلوا على كل المساحات وكل مفاتيح اللعب بتاعه السيتي في المباراه، لدرجه ان هالاند ما جاتلوش ولا كوره في المباراه سواء في الشوط الاول ولا في الشوط الثاني. النهارده ستيرلين تفوق بشكل كبير جدا تكتيكيا على جوارديولا وقفل عليه كل مساحات، سواء في نص الملعب كان عامل له زحمه كبيره جدا في نص الملعب وحاول ان هو يقفل عليه اي مساحات او اي زوايا تمرير ممكن يستغلها السيتي بين الخطوط. حتى على الاطراف كان قافل على مفتاح اللعب بتاعه السيتي بشكل كبير جدا، وكان عامل ثنائيات على اطراف الملعب، سواء بقى جريليش كان بيقابله بإيمرسون وجولوسيفسكي ناحيه الشمال، حتى ناحيه اليمين ناحيه رياض محرز كان بيقابله بريزيتش وسون، فكان قافل على اطراف الملعب ومفاتيح اللعب بتاعه السيتي على اطراف الملعب بشكل كبير جدا. بالتالي السيتي النهارده قابلت منظومه دفاعيه وتكتيكيه على اعلى مستوى من توتنهام. ما نيجي بقى نتكلم على الادوار الهجوميه بتاعه توتنهام، تقريبا فرقه توتنهام كان بتلعب على كوره واحده بس طوال المباراه، وهي استغلال المساحات الكبيره جدا في نص ملعب السيتي. ولاعيبه توتنهام كانت واخده تعليمات ان هي اول ما تنقل الكوره في نص ملعب السيتي ان هم يحاولوا يستغلوا المساحات الكبيره جدا في نص ملعب السيتي، وان هم يقطعوا مساحات كبيره جدا بالمشي بالكوره في نص ملعب السيتي، مع زياده عدديه كبيره جدا من لاعيبه توتنهام سواء في الخط الهجومي ولا الزياده العدديه من نص ملعب توتنهام، ويحاولوا يستغلوا المساحات ويستغلوا الكونتر اتاك ويخطفوا السيتي في اي كونتر اتاك ممكن يخلصوا بالمباراه سواء في الشوط الاولاني ولا في الشوط الثاني. وفي النهايه قدر توتنهام ان هو يتفوق على السيتي بهدف هاري كين في الشوط الاولاني بخطا كبير جدا من ريكو لويس. ممكن بعض الناس تشوف ان الخطا من روديجر لان روديجر هو اللي عمل الباص، لكن انا شايف ان الخطا الاكبر هو من ريكو لويس، لانه المفروض لاعيبه السيتي من افضل اللعيبه اللي في العالم اللي بتستلم في مساحات ضيقه وبتقدر تستلم وتسلم تحت الضغط العالي. فالمفروض ريكو لويس في الكوره دي ان هو يحط جسمه قوه من كده ويحمي الكوره قبل طبعا ما هويبورج يضغط عليه، لكن طبعا عشان ريكو لويس جسمه ضعيف جدا، جسمه مش قوي قدام طبعا واحد زي هويبورج جسمه قوي جدا بدنيا، فطبعا قطع منه الكوره ولعبها لهاري كين. هاري كين على طول في الكور دي ما بيسميش من مره واحده من لمسه واحده الهدف الاول لتوتنهام. فطبعا فوز مستحق وتفوق كبير جدا لستيرلين النهارده على جوارديولا سواء دفاعيا ولا هجوميا. دفاعيا طبعا قفل على كل مفاتيح اللعب السيتي سواء في الشوط الاولاني ولا في الشوط الثاني، ومنع السيتي ان هو يشكل اي خطوره على مرمى توتنهام. هجوميا بقى استغل الكونتر اتاك والمساحات الكبيره جدا اللي سايبها السيتي في نص ملعبه، وكمان قدر ان هو يستغل اخطاء السيتي ويستغل ضعف الكبير جدا لخط دفاع السيتي، ويستغل الخطا الكبير جدا اللي وقع فيه النهارده ريكو لويس ويسجل هدف في الشوط الاولاني. حتى في الشوط الثاني كان ممكن يزود النتيجه في الكونتر اتاك واستغلال المساحات الكبيره جدا في نص ملعب السيتي في الشوط الثاني، نتيجه طبعا ان هم اندفعوا هجوميا بشكل كبير عشان يعوضوا الهدف اللي دخل مرماهم في الشوط الاولاني. وكان ممكن توتنهام يزود النتيجه في الشوط الثاني ل 2 و3 في انطلاقات كبيره جدا من لاعيبه توتنهام، وخصوصا سون اللي كان عنده مساحات كبيره جدا في الشوط الثاني في نص ملعب السيتي، وكان ممكن يزود النتيجه ل 2 و3. فطبعا تفوق كبير جدا النهارده لستيرلين على جوارديولا، وفوز مستحق لتوتنهام على السيتي النهارده في الجوله 22 من الدوري الانجليزي.